هذا بالنص اسماك كلش حلوة بيه. سمكة غريبة. بس انا عجبني ذاك الكائن الحي اللي ما شايف منه قبل، خلي نروح واشوفكم اياه. هذا فد شي كلش غريب، يعني ابد ما شايف من عندنا. كنا تنين عباله. ما اعرف شنو هذا، سعره ب80 دولار. واحدة النار حتى ما وياها بعد وحدة. Do you guys have guppies or not? Oh yeah, right there. Oh, nice. Okay, take your time. I'm still here. All right. Thank you. أسماك راقية. هاي الألوان شوف ايش قد سعرها والله. هاي الوحدة ب69 و99، يعني ب70 دولار ال silver. هاي الألوان فوق 149، يا هي 149. غالية هاي الألوان. ال betta fish عندهم هنا، ال fighter، عندهم انواع ال fighter، بس هذا مو شوف هذا يخبل، شعر هذا على حاله. بعدين شلون الوان حلوه عندهم ما شاء الله. فد شي راقي هذا. هذا يجي يسلم عليكم، هذا حتى مو غاليات، يعني مو غاليات اسعارها، يعني هذا ب7 دولارات. هذا كلش راقي هذا ما شاء الله، 19 ب20 دولار، يعني هذا ما شاء الله. هذا زعانف على حاله. هاي نثية، هاي يمكن هاي اذا اريد اخذ نثية اجي منها اخذ نثية للفحل اللي عندي حتى يطلع عن افراخ راقيات. بس هذا عجبني، هذا كلش عجبني. هذاك الورا ما شاء الله، هذاك قاعد على زعانفه. بقى هذا لونه يخبط، يا الله، سبحان رب الخالق.